السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إلهام من قناة مطبخ أمي. أنا مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم إن شاء الله يكونوا جوج اقتراحات اللي غادي نعطيهم لكم بطريقة بسيطة. الاقتراح الأول هما دي ميني بريوش أو بريوشات صغارين اللي غنعتمدوا فيهم على المول ديال لي كاب كيك. والاقتراح الثاني غيكون عبارة على مالح بطريقة جد بسيطة اللي غنعتمدوا فيه هنايا على جبن الدهن. بالنسبة هنايا لهذا المالح هذا فأنا غنشكلو بالطريقة ديالي، وبالنسبه للتشكيل ليكم نتوما كيبقى على حسب الرغبه ديالكم وعلى حسب يعني الطريقه اللي متعودين انكم تشكلوه فيها هاد لي صابلي. انما الاساس ديالو هو ان غنعتمدوا هنايا على جبن الدهن، وفي نفس الوقت غيكون صابلي اللي هو مالح 100%. ندوز نعطيكم الطريقه والمقادير في نفس الوقت ديال الوصفه الاولى هما لي بريوش. بسم الله. هنا اناء عملت فيه كاس ديال الحليب ساخن، وغنضيف له كاس الربع ديال الماء اللي هو بارد. كنضيفوا 2 معلقات ديال السكر. بالنسبه هنايا ضفنا الماء بارد باش نعادلوا الحراره ديال السوائل. كذلك كنضيفوا 4 معالق صغيره ديال الملح، وغنضيفوا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه. غنقوم بمزج هاد العناصر مع بعضياتها، ومن بعد عاد غنضيفوا كاس الربع ديال الزيت النباتي. بالنسبه لهنا لهاد لي بريوش فاسمحوا لي، راه انا اللقطه اللحظه اللي غنضيف فيها المعلقه كبيره ديال الزبده فراها تمسحات لي، وحقيقه عكست نعاود عاوتاني المونتاج من اول وجديد. غنضيفوا 2 حبات البيض، غنضيفوا حبه كامله وغنضيفوا غير النصف ديال البيضه الثانيه. غنحتفظوا بالاصفر باش ندهنوا به هاد لي بريوش ديالنا. غادا نمزجوا البيض مع السوائل حتى يدخل هذا البيض مزيان، يعني الحبات البيض اللي عندنا يدخلوا مزيان في السوائل. من بعد عاد غنضيفوا الكاس الربع ديال الزيت. بالنسبه للمقادير اللي عطيتكم او المكونات بالغراماج وبالمليمتر، غادا تجبروا ان شاء الله في صندوق الوصف. مني ضفتنا الزيت انا خلطتها مزيان، وغنضيف الدقيق هنا انا عبر 700 غرام، ولكن اللي دخلت ليه هي 650. بالنسبه للدقيق انا غنضيفوه تدريجيا، وهذه نصيحه كنعطيها للجميع دائما نضيفوه تدريجيا حتى على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي كتكون عندكم، باش تحصلوا على واحد العجين اللي هي المطلوبه بالنسبه لي بريوش، باش ما نضيفوش الدقيق مره واحده وفي الاخر يعني نحصلوا على واحد العجين اللي حنا ما باغيينهاش. بالنسبه للعجين انا كل ما ضفت الدقيق تنقرب العجين مزيان، اولا بالاحرى يعني كنحاول ندلكها غير بهذه الطريقه جيدا حتى تيدخل في هذاك الدقيق المطلوب. هنايا من بعد غادا نرش شويه الدقيق على سطح العمل، وغادا نحط فيه العجين اللي عندنا اللي هي واحد العجين اللي هي لينه، وغادا نقوم بالدلك ديالها ما بين 2 دقائق حتى 3 ديال الدقائق، يعني غندلكوها مزيان. وتحاولوا بما امكن يعني تدلكوها جيدا، لان هذا الدلك هو اللي كيخليها تحصلوا على واحد العجينه اللي هي في المستوى كتعطيكم دي بريوش اللي هما تيكونوا اسفنجيين. فمن بعد ما غندلكها غناخذ واحد الاناء وغنرش فيه واحد القليل من الدقيق، وغنحط العجينه ديالنا ونخليها لمده ساعه ترتاح. هنا ماشي الغرض ان نخلوها ساعه حنا تيتضاعف لها الحجم بزاف، ولكن كتخمر واحد الساعه ديال المكانه فقط وكنرجعوا نشكلوها. من بعد فاش دازت الساعه د المكانه راه ضعفات العجينه شويه، تقريبا راه ضعفات 2 مرات الحجم ديالها. غنزلها عفوا على سطح العمل لان غادا نرشو كذلك عاوتاني بشويه دقيق، وغادا نحاولوا نطلقها على الطاول وغنقسمها على نصفين. هنا بالنسبه للتشكيل كتشكلوا بالطريقه اللي هي تقدر توالمكم، انما هنايا انا باش نحصل على كريات صغارين على حسب القياس ديال الاطار هذا اللي عندنا او المول اللي عندنا ديال لي كاب كيك. غنقسم العجين الى نصفين وغنبقى نشكل كريات صغار. هنا غادا نعتمدوا على القليل من الزيت النباتي عليه حتى العجين راه مازال كتلصق لينا تلتصق في اليدين. وغادا خديت هنا الشوكولاط تقريبا 80 غرام ديال الشوكولا اللي قطعتها طريفات. غنبسط العجين وغادا نعمل الحشوه ديال الشوكولا في الداخل وغنرجع نجمعها على شكل كريات هيدا. بالنسبه لهنا التشكيل ديال هاد الكريات فهنا تقريبا عطاتني 19 حبه ديال هاد لي بريوش لي ميني بريوش. خديت اصفر البيض اللي ضفت له قطرات من الخل وغادا ندهنهم وندخلهم الفرن اللي هما تياخذوا الطياب ديالهم ما بين 30 حتى ل 35 دقيقه.
بالنسبه للوصفه الثانيه عفوا، هما هاد الملح اللي انا غنعتمد فيه على 160 غرام هنا ديال جبن الدهن. بالنسبه لجبن الدهن يعني تستعملوا نقول لكم النوعيه اللي كتبغيو نتوما. كذلك كنضيفوا 40 غرام ديال الزبده. بالنسبه للزبده هنايا راها زبده نباتيه، اذا حبيتوا تضيفوا زبده حيوانيه فكيبقى الاختيار لكم. وغنضيفوا 4 معالق صغيره ديال الملح. فهاد الصابلي هذا اللي غادا نعدلو حنايا ولا الملح فهو غيعتمد على فقط على الملح. هنايا انا ضفت واحد الملعقه اولا كيس فانيليا اللي سكر فانيليا، ولكن هذا ما غادي ياثرش على هذا الملح، فقط باش يزول لنا النكهه ديال عفوا داك الزفوره ديال البيض. غادا نحاول نمزج الجبن الطري اللي عندنا مع الزبده والملح اللي ضفناه، جميع المكونات اللي كاينين في الاناء، حتى تنحصلوا على واحد العجينه اللي هي كريميه. العجينه غنحصلوا عليها هايدا حتى تتولي يعني بحال بوماط. غنضيف بالنسبه للزيت هنا كنضيف 4 المعلقات كبار ديال الزيت، وغادا نمزجها كذلك مع هاد الزبده والجبن اللي عندنا. فالحقيقه شتي هاد اللي صاب لي اولا هاد الملح اللي هو بهذا الجبن الطري كيجي المذاق ديالو غزال بزاف، وكيجي ايضا داك يعني شنو تنقولوا حنايا مقرمش. واخا تيبقى واحد المده كيبقى محافظ على القرمشه ديالو. هنايا انا غنضيف حبه بيض مكموله وهي راها حبه كبيره، وغادا نمزجها مع هاد الجبن اللي عندنا يعني المواد اللي هي دهنيه. بالنسبه للدقيق راه هنايا الدقيق غتدخل لنا فقط كاس ونصف ديال الدقيق هي اللي غادا تدخل، ولكن هي هاد الكميه ديال الكاس ونصف اللي دخلت لنا الدقيق راه عطاتني تقريبا على حسب الطريقه باش شكلت انا هاد لي صابلي، عطاتني تقريبا 84 حبه اللي كتعطيكم. غنضيف الدقيق هنايا اللي انا واخا انا عبرت كميه كبيره على حسب انا كنقول لكم على حسب، وانما راه الكميه اللي دخلت هي كاس ونص، لان تقريبا 150 غرام ديال الدقيق اللي غتدخل هنايا. انا نقوم بجمع العجين ومن بعد غادا نضيف معلقه كبيره ديال الدقيق اللي هي طبعا راها داخله في 150، وغنضيف 12 غرام ديال عفوا ديال الخميره الكيماويه. وكنضيف عفوا ما نسيت ما قلت لكم، كنضيف هنايا 4 معالق صغيره ديال سميتو ديال الزعتر اللي هو مطحون عندنا. انا من بعد باش شكلت داك العجين رجعت طلقتها بين جوج ورقتين ديال الطبخ كلكم تعملوه بلاستيك، وقطعت لها الجوانب بالشراره اللي كنعدلوا بها الحلوى دائما، وغادا نقطعها على الطول يعني شرائط طويله. هيدا انا قلت لكم التشكيل كيبقى على حسب الرغبه ديالكم ولا حسب الموجود اللي عندكم في الدار، فكل واحد يشكلها بطريقه ديالو، كيبقى هذاك راهن بالاختيار ديالو والرغبه ديالو. الا كنتم مازال ما اشتركتوش في القناه كنتمنى انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس طبعا باش يوصلكم وصفات جديده ان شاء الله اللي كنتمنى انها ترضيكم وترضي اذواقكم. كذلك الا عجبكم هذه الوصفات ما تنساوش تدعموا الفيديو باللايك، وكذلك تبارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم في المواقع التواصل الاجتماعي. وشكرا لكم. انا قلت لكم هنايا قطعت فقط شرائط طويله، اللي هذوك الشرائط غادا نقطعهم كذلك بدورهم قطع صغار. الاول يعني في الصحن الاول غادا نحاول نشكل قطع اللي هما غنقطعوا صغارين، وغادا نبرمهم شويه نقوموا بالبرم ديالهم. المهم الشكل اللي تيجيكم في البال ديالكم عملوه. انا فقط حبيت نعمل هذا الشكل، هذا جد بسيط. انما هذا الصابلي هذا الصراحه كيجي مزيون في المذاق ديالو، تقدروا تحطوه مع ايتين مع القهوه، هذا تحطوه في الفطور او في العشيه. انا ملي كملت العجينه انا قلت لكم راه كتعطي كميه تقريبا 84 حبه، خديت اصفر بيضه واللي ضفت له واحد القبصه ديال الكاكاو. فانا حبيت انهم يجي الكولور ديالهم شويه يعني مغلوق، ما يجيش فاتح. فلا حبيتو نتوما يبانوا لكم غير ذهبيين خذوا غير اصفر ديال البيض وزيدوا له قطرات ديال الليمون الحامض اولا الخل باش ما يخلي لكمش داك الصفوره، اولا فانيليا اكسترا هي كتخلي واحد المذاق مزيون.
ودهنوهم. انا من بعد ما غندهنهم غندخلهم الفرن اللي هو غادي ياخذوا تقريبا 25 دقيقه وغادي نخرجهم. هادو هو لي بريوش ديالنا دي ميني بريوش، وكذلك المالح اللي عدلتهم بطريقه بسيطه جدا، كمجرد اقتراح بسيط، والانسان كيحب يشارك الاشياء اللي كيعملها مع الناس اللي طبعا لا حبوا حتى هما الفكره ويجربوها في الديور ديالهم. انما هاد لي بريوش صراحه كيجيو هشاشين بزاف، اسفنجيين، كذلك كيجيو من الداخل شوي خاويين، يعني ما كتجيش فيهم داك اللبابه عامرين ولا هذا، كتجي فيهم غير داك الكميه الشوكولا اللي عملنا فاش كتطلق كتبان. وانا كفكره نفضل هاد الصغيورين بالنسبه حتى للناس اللي عندهم العيال. من الاحسن يعملوا هاد الصغيورين كيقدر العيل هيدا يعني ياخذها غادي يكملها كامله، ماشي بحال مثلا وحده كبيره خصك تقطع له منها وتعطيها له، فبالتالي يقدر ممكن يسمح لك في النص ديالها تماكن. بالنسبه لهاد الملح هذا فهو عدلته بطريقه جد بسيطه، يعني كنتمنى ان يعجبكم. انما راه كيجي مقرمش وكيجي زوين بزاف في المذاق ديالو. شكرا على المشاهده، وكنتمنى ان الوصفه تعجبكم وتبارطاجوا مع الجميع. شكرا على المشاهده، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. مع السلامه.